صباح الخير وأهلا وسهلا فيكن على قناتي يوميات شامية. واليوم رح يكون الفلوق من بكير وحيكون كتير متنوع، في شوية تعب وفي شوية منوعات. وأنا عم ساوي القهوة حبيت أقول صباح الخير لمتابعيني وإن شاء الله تكونوا بخير. ومثل ما عودتكم طبعا إنه شارككم بروتيني اليومي، ورح انقل لكم كيف كانت ترتيباتي لأجواء الشتاء. وهلا قلت لحالي بزعم بدي روح على السوق، ليش ما اصور لكم وانقل لكم يعني نهاري كامل. وبتعرفوا انتو المرة يعني قد ما جابت اغراض لبيتها بضل لازمها، طبعا مو بس انا، كل النسوان نفس الشي. بس سبحان الله يعني بتحسي لما بتجيبي شغلات جديدة على البيت او بتغيري بديكورات البيت حسب الاجواء اللي انت فيها، مثل رمضان، مثل الشتاء، مثل الصيف، مثل الاعياد، يعني بتحسي في تجديد، نفسيتك بتتجدد وبتكسري شوي الروتين اليومي اللي انت عايشة فيه. ونحن راجعين فقلنا خلينا نجرب أكلة المنسف اللي بالكاسة. بتعرفوا انتو أهل الأردن كتير مشهورين بالمنسف، وكانت تجربة كتير طيبة والأكلة كتير كانت طيبة. وباليوم الثاني هلأ رح نبلش الشغل. وهلأ بلش وقت الشغل المزبوط. هلأ مثل مو شايفين هي غرفة بناتي بدي دهنها. قبل ما دهنها كنت ناوية هيك بس اعمل لها تليفة بسيطة للحيطان مع الشبابيك، فبيحكي لي جوزي ليش حتى تعذبي حالك وما رح تنضف معك، لانه شوفوا شو بناتي شو عاملين ومعجبين يعني هالحيطان. حتى بنتي عاملت لي بيكاسو وقاعدة عم ترسم لي بالالوان، والالوان طبعا ما راحت ولا بنوع من انواع المنظفات. وفي هون كانوا ملزقين صور وهي الشغلات، فقال لي خلص رح ندهنها ولا تشتغلي ولا تعذبي حالك. ومثل ما شايفين هون حكالي جوزي انه قيم الاغراض وقيم الالعاب لحتى يبلش فيها دهان. ونكتت هيك الاغراض مثل ما يكون شايفينها. في عندي هاي البترينا بدي قيمها كلياتها وحط الرفوف ركبهم على الحيطان، يعني بيضل احلى لانه هي اخذة مساحة كتير، يعني اخذة مساحة ما بدي اياها، او اذا بكسب قرنتها بشي تاني بيكون احسن. وهلأ ان شاء الله بدي بلش معكم من غرفة بناتي لحتى بلش بالصالون. وهلأ هون بلشنا بالدهان، وهي المرحلة الأصعب بحسها لأنه هي كتير بدها تنظيف من وراء الدهان وهالقصص. بس خلص يعني هي بتضل أحسن وأنظاف، وهيك بتيجي الشتوية والحيطان عندي كلها نظيفة ومرتبة. والحمد لله حلاوة هذا البيت انه ما في عفونة، يعني مجرد انا دهاني لإله بس وش واحد، بس انه من ايدين اولادي ومن الرسومات وهي الاشياء اللي بيعملوها. ما بدها كتير يعني تعب، ما بدها شغل، فقلت لحالي احسن من التليف بدهنه. وهلأ هيك حأرجيكم غرفة بناتي بعد ما خلصت، عطوني رأيكم، شو رأيكم فيها. هلأ هي يعني لسه في شوية رتوش لإلها بهذا اللون رمادي، بس اكيد مو باين بالتصوير. هذا بدي احط لهم عليه نجوم بيضة ومعها يعني قمر، موصيت لهم عليهم والله من الشيئين. عم بستناهم ليجوا، يعني هي في شوية رتوش بسيطة بدي اضيف لهم اياهم، بس ما صح لي لسه، يعني موصي على اغراضهم. وهلا بعد ما خلصت الغرفة طلعت على الصالون. بدي اغسل هلا المخدات اللي بيبقوا على الكنباية والجلايل وهي القصص، يعني كلهم هلا بدي اغسلهم وبلش تنظيف في الصالون. وطبعا انا لانه دهنت فما لح حكت مي ابدا على الشبابيك، بمسحهم مسح، وهن مالهم كتير وسخين لانه اصلا كل 15 يوم نحن بننظفهم. وبعد ما خلصت هلا بلشت مد الموكيت وبدي مد السجاد وبلش ركن البيت. وهي الفقرة يلي انا كتير بحبها، هاي لما تبلشي بقى تحطي لمساتك الحلوة بالبيت وتحطي ديكورات والشغلات البسيطة اللي اشتريتها وصورتها معكم. انا بحب الالوان الفاتحة كتير، يعني اذا هلأ بتشوفوا بيتي كله الوان فاتحة، تيابي الوانها فاتحة، تياب اولادي كلها الوانهم فاتحة. ما بعرف ليش بحس الالوان الفاتحة بتعطي رونق للبيت، بتعطي طاقة ايجابية. ويعني هو بالنهاية سبحان الله يعني بتحسي اللون الأبيض بيعكس على نفسيتك وبيعكس على شخصيتك. وهي الشغلات اللي أرجيتكم إياها اشتريتها قبل هالمرة، حبيت كلها أورجيكم إياها. هو ديكور ناعم بسيط، يعني
كمان انا من النوع اللي ما بحب العجق كتير، يعني الوان تكون هيك مناسقة مع بعضها وتكون حلوة بيمشي الحال. وانتو هلا احكولي، مديتوا عنكم السجاد او لسه؟ يمكن انا بكرت شوي عمد السجاد، بس بيحكي لي زوجي انه خلص لازم نمد لانه الاولاد يعني عم يدعسوا بالارض وبكره بيمرضوا. فالارض يعني هي باردة، بتحسي برا بنهار شوب والمسا عم بصير برد يعني. فخلص قلت بمد وبخلص، متى ما اجت هلا الشتوية بكون قاعدة ومتركنة. وبعد ما خلصت غسيل المخدات وكنت ماسحة أنا الكنبايات، فقلت لحالي بركن البيت كلياته، ولأنه هلأ بدي انتقل على المطبخ، يعني على شغلات جديدة، بدي بلش تعزيل بالمطبخ. وأكيد إن شاء الله كله رح أصور لكم إياه ورح تكونوا معي خطوة بخطوة. هلا انا حاولت قدر المستطاع اني اصور لكم يعني بالدهان وبالتعزيل، بس ما بقدر اصور كل شيء لانه عن جد يعني نكتة كتير كبيرة، والوحدة بتا ما لقيت البيت منكوت والولاد ضاجوا، فبس بدها تخلص يعني. فمشان هيك انا صورت لكم شغلات كتير بسيطة، بس مثل ما وعدتكم انه انا حنقل كل شيء معكم، رح اصور لكم كل شيء. وهلا هيك ان شاء الله يعني تقريبا بدي اقول خلصت من التعزيل وخلصت من مد السجاد. بدي انتقل هلا على المطبخ، مو هلا طبعا بالفلوكات الجايه رح اصور لكم تعزيلي للمطبخ والشغل اللي فيه، لانه هدلاك سيراميك وكله بقى تلييف. وهي بعد ما صورت لكم اياه، اعطوني انتو شو رايكم بالالوان ولا بالتنسيق ولا بالشغلات البسيطه يعني اللي اشتريتها. هي كتير شغلات بسيطه وناعمه، بس انا بحب هيك الديكور. فبعد ما خلصت قلت ليش حتى ما دلل حالي ودلل ولادي شوي بعد هات التعب كله واعمل كيك. وهن صلن يومين اصلا ولادي عم ينقوا على الكيك. فهون انا حطيت 5 حبات بيض، وحطيت كاسة ونص سكر وظرف فانيليا، وهلأ بدي اخلطهم كتير منيح بالبلاندر. وطبعا كل ما خلطتيهم وقت اكتر كل ما بيكون نفشة الكيك بتكون اضبط وبيكون اظرف. يعني بدي ضل عم بخلطهم بهاي الطريقة لحتى يتغير لونهم ويصير على فاتح ابيض يعني. وبعد ما صار بهاي الطريقة بحط له كاسة زيت نباتي، وبرجع كمان بشغل البلاندر وبخلطهم منيح. وبعد ما اخلطهم منيح هلا بقى بدي بلش نزل الطحين بالتدريج. يعني تقريبا قالب الكيك بياخد معي 2.5 كوب من الطحين. انا هذا الطحين بجيبه نوعيته كتير ظريفة، فخلص بعتمد لعيارات الطحين اللي بحطها للمعجنات او للكيك. بس كمان انتم مثل ما بقلكن اذا تغير نوع الطحين يمكن يتغير الكمية ويمكن لا. يعني هلأ في قوالب كيك بتاخد 3 كواب وفي منهم 2.5 كوب، حسب انتي ما تشوفي كيف الخليط صار معك. وهلأ طبعا بعد ما نزلت الطحين وخلطته كتير منيح، بحط كاسة واحدة من ال7 اب بحطها فوقها وبحركها لحتى يصير معنا الخليط بهذا الشكل اللي انت شايفتي. هلا انا بحط له ال7 اب لانه بيعطيه القوام الاسفنجي وبيعطيه رفعه كمان للكيك. صراحه انا هاي افضل طريقه جربتها بالكيك، وعن جد كانت احسن طريقه، وخلص يعني اعتمدتها. وهلا قسمت الخليط لقسمين، قسم بدي احط عليه كاكاو وقسم بدي خليه ساده، يعني مشان يعطي شكل حلو لما بدي اقسم الكيك. وبعد ما قسمته بدي احط هلا زيت نباتي ادهن فيه قالب الكيك مشان ما يلزق بالقالب. وانا كانت بنتي قدامي وهلكتني فما صورت انا وقت قسمتهم. عادي بعد تقسميه بالنص بتحطي مع قسم واحد معلقتين كاكاو، ما بيأثر ابدا، وبتخلطيهم وبتبلشي بتنزليهم بالقالب بهاي الطريقة. يعني طبقة فيها كاكاو وطبقة سادة. وهنا طبعا الخليط يعني هو لحاله حيعمل طبقات متفاوتة ببعضها يعني، بس بيعطي شكل كتير حلو وكتير مرتب. أنا عم اشتغل وبنتي ايدها عم تشتغل معي كمان يعني لازم تكون قاعدة معي بكل شي بعمله. وهلأ طبعا أنا قبل ما أجهز هذا الشي كلياته بدي يكون شاعلة الفرن وحاطته على 180، لا مشان لما بدي فوت القالب الكيك على الفرن يكون جاهز. وهلأ هيك بعد 40 دقيقة بدي أرجيكم منظر الكيك. وهلأ لازم أعمل صوص الشوكولا حتى زين قالب الكيك فيه. هلأ طبعا أول شغلة بحط 3 معالق طحين
ومعلقة نشا، وبدي ب 300 جرام زبدة. بس أنا هلأ الزبدة ما رح أحطها، بدي خليها للآخير. وبدي أحط فوق منهم نص كاسة كاكاو ونص كاسة سكر، بحطهم مع بعضهم وبحط معهم كاستين حليب، وبخفقهم هلأ كتير منيح قبل ما أحطهم على النار حتى يذوبوا كلهم مع بعضهم، لأنه بتعرفوا النشا لازم ندوبها أول على البارد مشان ما تجمد دغري معنا. وانتو إذا بتحبوا الخليط يكون سائل أكتر، فيكن تحطوا بس نص كاسة حليب فوق منه، بيطلع كتير خليط سائل. بس أنا وقبل ما أقيمه عن النار حطيت 300 جرام من الزبدة اللي ورجيتكن إياها، ودوبتهم منيح مع بعضهم، وهلأ حطيتهم على جنب. وبالزبدية الثانية هلأ حطيت نص كاسة حليب، وإذا بتكون باردة بيكون أحسن بكتير. إذا ما أنا باردة معلش لو حطيتي فيها مكعبين تلج بيطلع الخليط معنا أزبط. بعد ما حطيت الحليب هلأ بدي أحط ظرفين من كريمة دريب ويب، بحطها وبخلطها كتير منيح بالبلاندر لحتى كلها تتجانس مع بعضها وتجمد معك، وانتي حسب الجمادة كمان اللي انتي بتحبيها. وبعد ما شفتها هيك هلأ ببلش نزل من الخليط تبع الصوص الشوكولا يلي ساويته، بنزل شوي شوي وبخلطهن مثل ما يكون شايفين. عن جد طعمته هو كتير كتير طيبة. بس تحطيه بس تبلشي تنزليه كلياته، يعني الافضل انك تساويه كمان بالبلاندر شوي، بتلاقيه تجانس كله مع بعضه وبيطلع ما احلى. وبعد ما تخلصي هذا الصوص اذا بتحطيه يعني بالبراد شي ساعتين بيكون كتير منيح، بيجمد وبيتجانس مع بعضه وبيعطي طعم كتير طيبة. عن جد ما تجربوه هذا الكيك او بالاحرى هذا الصوص، ما بقى تجيبوا شوكولا من السوق لحتى تساووها على ايدكم حتضل اطيب، وحتى فيها بركة اكتر يعني بصراحة، وما بتكلف هديك التكلفة. وهلأ بعد ما يكون شايفين انا بجهزتهم وخلصت، بدي بلش بقى تجهيز بالكيك وبلش زينه. وهون بدي لكم والله اعذروني اني ما قدرت اصور لكم كيف عم زينه، لانه بنتي قدامي وهلكتني كتير، فانا ما عملت شي غير اني حطيت الصوص الشوكولا على القالب الكيك وبشرت فوقه شوكولا من عندي، وهيك بيكون منظره خالص، يعني هيك بيكون المنظر النهائي لإله. وهلا بحب اتشكركم وبتشكر احد متابعين اللي جاب لي هاي الهديه ومسجل لي اسم القناه عليها، شكرا كتير لإلكم. وهلا بحب لكم انه الفيديو لليوم انتهى، وان شاء الله تضلوا بخير وسلام.